السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بمتابعي ومشاهدي قناة الشو تايم في هذه الإطلالة الجديدة، واللي غتكون إطلالة خفيفة. كنبعدوا عليكم يومين 3 أيام باش ما يكونش ديكالاج أو يكون هناك تزامن مع القناة الرسمية ديالنا اللي كندوزو فيها وكنعطيو من خلالها مستجدات. يعني كان بودنا من بعد الكان نرتاحوا شوية والتقطوا الأنفاس ونكونوا فرحانين. شاء السميع العليم مشات الأمور في هذا السياق، ومشاو حتى المواضيع في هذا السياق ديال شنو؟ القاهرة، المتابعة، لجان الانضباط، العقوبات، شنو وقع. نصلي ونسلم جميعنا على رسولنا الكريم محمد الرحمة المهداة للبشرية جماعة. صلوا عليه وعلى آله وصحبه وسلموا تسليما. نحمد الله ونشكره حنا غير على هذه الأجواء الماطرة وهذا النسيم العليل والرباط بدرجة أولى. حتى أنا ولد الرباط تغسل وتكحل وتجمل، حتى شي حوايج كانت فيه شي وسيخات وهذه في البلايص اللي تنقات ولله الحمد، وبرقيتنا معكم مفهومة. كثر الهرج الجيران ديالنا ها السنغال اللي داروا من الحبه قبه وداروا ضجه وخرجوا وداروا في مركب مولاي عبد الله داك الفيستيفال او الفاصل الاستعراضي العنتري. هذاك العنتريه ديالهم اللي داروها كملوها بالرئيس ديالهم عبد الله يفال. شويه الحكومه ديالهم جات وعنات عن موقف حسن الجوار والعلاقات المتينه ما بين جوج بلدان. احنا لا يمكننا الا ان نبارك هذه السياسه ديال الدولتين بطبيعه الحال. ما تلفوناش، عطيونا الكره درتوا العار، خصكم تستحقوا العقوبه من جنس العمل. هذا واحد. الصباليون البارح راه درت لكم فيديو غير باش الاخوان اللي كيسولوا في هذه القناه، راني هضرت لكم في القناه اللي هضرت عليها. ما كاين لا برنابيو ولا نيو كامب طاحت فيه القطره اللي ما عمرها طاحت في شي ملعب مغربي وهرب. كانوا عندنا التيرانات ما مغطينش وكانت كطيح الشتا، وما عمر شي تيران مغربي بالملاعب الاولى قبل ما نغطيوها بهذا القماش المشمع ما عمر الجمهور 45,000 سلتات ومشات. شتو الامطار اللي طاحت عندنا. ملعب درنا غير جريبي الملعب ديال المدينه اللي هو ملعب البريد. نهار المباراه الملحق ما بين الكابون ونيجيريا بدات كطيح الشتا، هبطت شويه الشتا، فداروا لنا ضجه الجيران اللي حدانا، ضجه كبيره. وقلنا لهم هذه راه واجهه تجريبيه ومن بعد اجيو تفرجوا في الكان. جا الكان سرات الشتا ما شاء الله خيط من السماء، 3 أسابيع والمطر والقطر كينهمر، ولا ملاحظه ولا قطره سالت، لانه تداركنا الموقف وبخير وعلى خير. ولكن هما غيشوفوا غير القطره اللي تسالت وما غيشوفوش الامور الاخرى، الجوانب المشرقه والجميله. ونحن لا نحتاج شهاده احد. بالتالي هذا الشيء ديال نيو كامب وهذا الشيء راه ما كاينش. وانا قلت في الحلقه اذا كان بيت الاسبان كرويا من زجاج، شدوا عندكم ذاك لوزان راه ما فاهم والو، حيت لوزان ماشي هو اللي وقع البروتوكول مع القجع. بيدرو الروكا هو اللي وقع البروتوكول. وشنو فيه ميثاق شرف. وشنو في هذا ميثاق الشرف؟ سد فمك. الا غنخرجوا نفصلوا الماتشات، انت عندك 30 وانا 36 وانت عندك 10 تيرانات وانا 6، تنجتمعوا نسنيو عليها ونغيزوها ونصيفطوها لجاني انفانتين ويدير لها التنبر في سويسرا في زيوريخ وتخرج. باش تخرج وتقول خديت الفينال تقدر تقولها، ولكن باش تخرج وتقول خديت الفينال حيت المغرب تنظيميا ما كانش ناجح، كيفاش انت شارك؟ انا كنعتقد من خلال هذه لان القجع كان مع روبياليس هو الاول. روبياليس ملي كان دار داك الحركه مع داك اللاعيبه جراو عليه، جا من موراه روكا مع غوميش ديال البرتغال. كانت الامور مزيانه، كان تصريح بالنوايا، كان بروتوكول مشترك ديال التنظيم. ما عمر شي واحد خرج. هذا خرج قال لهم حنا غناخذوا الفينال حيت المغرب تنظيميا ما كانش مزيان، وكانه كيهضر على بلد منافس ولا يتكلم عن بلد شريك، بل لا يتكلم عن بلد محوري في المعادله ديال الترجيح ديال الكفه ديال التنظيم المشترك بالاصوات 53 ديال افريقيا والاصوات ديال اسيا. واش هذا عنده شي عقل ولا ما عندوش؟ راه من باب الناس الله سبحانه وتعالى تعرف بالعقل. انا تساءل كيف هذا اللي مسؤول يراس اتحاد كره اسباني، لانه حتى اللي بغى ياخذ الفينال يقول لك اودي راه البرنابيو واعر ومغطي وما تخرجش في ملعب. باش تقول بان التنظيم، اولا التنظيم ديالنا كان راقي. الاشاده اللي تحصل عليها المغرب من تاسك فورس ديال الكاف ومن اللجان اللي كانت شارفه بانه 9/10 الكمال ولا 10/10 ما يمكنلكش تاخذها. ما كاينش مؤاخذات على انفلات. راه كتلعبوا في لا ليغا وكيهبطوا كيتصوروا لكم العاب وكيخرجوا من البوليس، وكتلعبوا مع لا ليغا وكيصفروا على فينيسيوس جونيور بالعنصريه، ولا لاعب تصفر عليه هنا من اللعابه اللي كانوا يعني اللعابه كلهم باستثناء المغرب مأثر تونس الجيري شكون كلشي من جنوب وغرب الصحراء، ولا صافير تصفر ولا شي حاجه. اذا ما كانش الايحاءات العنصريه وما غتكونش بلادنا لاننا مسلمون دين حنيف لا نميز بين كل شيء الا بالتقوى. بحال اللي كديروا مع فينيسيوس في الميستايا ولا اللي كديروا في الساماميس ولا اللي كديروا في لا سيراميكا، شو عندكم وما دخلناش معكم. نيغري راه عندكم التحكيم، عندكم مشاكل وفضائح تحكيميه وتحويلات مشبوهه معروضه على القضاء. ثم عندكم الكوارث ديال الملاعب اللي حتى في برامج تنظيميه في لا كارتوخا في لا كوب والسوبر كوب ونط العصا. وايضا حوايج اخرى وقعت لكم. طاحت الشتا في فالنسيا وما تلعبش ماتش. حنا طاحت الشتا في الكانو ما توقفش. البالون دار
فين بان لك هاد الجوانب التنظيميه اللي غتهضر عليها؟ لان هاد الحلقه اليوم بغيت نهضر عليه ونهضر النص على الركراكي. فبان لي بان هاد السيد كنطلب وكنتسنى من القجع، لان القجع دابا جوج مطارق في الراس كان الله في العون. ها وحده جاتو من السينيغال، مناد عبد الله يفال، بدا تيكشف الاسرار ديال الجلسه اللي بيني وبينه. مشيت عنده الوزارات الماليه وقلت ليه بدل لي التيران وبدل لي الملعب ديال التدريب وبدل لي لوطيل وبدل لي الاربيط، وانا ما بدلتيش ما غنلعبش وغنديكلاري فورفي وغندير العصا في الرويضه سطاه. فتفاجئ هو، كان الله في العون، لانه يقدر يتوقع القجع شي واحد غيتبارز معاه مبارزه مكشوفه ديال الفرسان، ما غيتصورش بان رئيس جامعه اتحاد كره غادي يخرج وهو متوج وحاضيه بالترحيب والتقدير وداك الشيء ما يمكنش، ويمشي يقول هذا الشيء. فغيكون عنده لو شوك، اكيد غيكون مصدوم. غنسالي مع هذا، غادي يخرج لي واحد موقع معي شراكه، تنظيم مشترك، تنظيم عبير القارات، في ميثاق شرف، مغيزين في المداد بان حتى واحد ما يدوي لا على الملاعب لا على الفينال، ولا دويتي ما تجبدنيش. فما كيفاش؟ راه هاد الناس راه ما يمكنش، راه خرجوا عن السيطره. وشهدكم الله بان هاد الامور ممكن توقع من شي واحد عادي، ولكن توقع من المسؤولين. فبان بان هادشي بحال تيدخل الشك، وكانه ممنهج، وكانه يعني ضربه من هنا وضربه من هنا تلفوهم. اش درنا لكم حنا؟ فهاد الامور هذه كتفيقنا وكترجعنا ندير واحد الهاشتاغ. شنو هو هذا الهاشتاغ؟ راه قلتو شحال هادي، راه ما يحك لك جلدك غير ظفرك. المغرب فقط، والمغرب فقط، المغرب فقط، يعني نتحدوا الله يجازيكم بخير. وغتكون درس، غادي يجي شي واحد ما بقاش عندي ليا الشك بان المغاربه كجمهور الكره باقيين يساندوا شي واحد يلعب في البلاد وعلى برا. قال له شمتك، قال له عرفتك، ورخيصه بتعليمه. فبانت معلم، اذا بانت المعنى لا فائده في التكرار. لو ديغنا مره والمؤمن عاده لا يلدغ من ذات الجحر مرتين. الركراكي فينا هو؟ اليوم الجمهور تيسولني وانا ما عنديش جواب، لاننا مشينا مع لجنه الانضباط. راه غادي تشوفوا في الحلقه ديال العشيه، راه لجنه الانضباط 48 ساعه نهار الجمعه ان شاء الله الرحمن الرحيم غتعلن القرار ديال النهائي في هذا الكاس. شنو؟ واش بطل معلق؟ واش سحب البطل؟ ما بغيناش يعطيونا الكاس. شنو هو العقوبه ديال المدرب والعقوبه ديال الحارس والعقوبه ديال ميندي والعقوبه ديال ماني وداك لوروا؟ عطونا التفاصيل. انا ما بغيتش نتصدم بشي قرار ديال 100 200 350 ريال، هذاك الشيء الخبر في راسكم. بالتالي ننتظر، خلينا في هذا الموضوع، الله يجازيكم بخير غنرجعوا ليه. فهذا الموضوع ديال العقوبات وهذا الموضوع اللي خرج لنا من اسبانيا، كيبان لي اللي مرتاح اللي عاجبو هذا الموضوع هو الركراكي. علاش؟ لان الركراكي تلفنا 10 ايام 10 ايام ونحن ننتظر اطلاله الركراكي. جميع المدربين اللي شاركوا في الكان، تبعت تقريبا 19 مدرب، اولهم حسام حسن، خرج ودار ندوه صحفيه وهضر ودافع على الناموس ودافع على القرارات اللي قالوا واعتذر واعترف. وما بقيتش المغرب اجمل بلد في العالم، وقع له تضارب في الاقوال، خرج وهضر بهوغو بروس، عطاهم قال له داكشي اللي قلتي في المغرب، قال لهم حبسوا ما نهضرش في هذا الموضوع، وهضر على جنوب افريقيا وغيكمل. ستامفي المدرب ديال مالي هضر، هوغو هذاك دي صابر قال لهم تسنوني في الملحق ونهضر. هذا البابتيا وهضر. زيدوني شكون اللي بغيت نقول لكم، المدرب اريك شين قال لهم انا كنقدم استقالتي، كان عندي واحد الاسره باش ندي لها لقب، ودار تروازيام ودار دوره وهضر على البيرو. قال لهم ماركين 14 تماركه، هزمنا المنتخب ديال المغرب، كون غير خلانا المغرب دزنا للفينال ناكلوا السينيغال. هضروا حنا المدرب ديالنا ما دوا شيء. وشرحت لكم في القنوات والمرات اللي دزت بانه من ادبيات ومن اخلاقيات الممارسه المهنيه جوج حوايج: ربط المسؤوليه بالمحاسبه، وايضا ان واحد الانسان اللي كيعطي واحد الالتزام وواحد الوعد كيلتزم به، الا ما التزمش به كيخلص الحق بالدارجه. فما بالك اقولها في الاولى والثانيه والثالثه 7 المرات، انا غنجيب الكان، ماشي غوارديولا، ماشي كلوب، ماشي انشيلوتي. الله يهديك. عاود قالها مني قلتيها، خرج على الاقل اعتذر، دير سيدي غير تدوينه ولا تغريده، باستثناء التصريح اللي كان على ارضيه المركب الرياضي الامير مولاي عبد الله وهو كيهني السينيغال وكيقول باننا بلغنا ودرنا، وكان تصريح ناشف ما قنعش، وحتى الناس ما كانش عندها الخاطر تسمعوا تصريح على الجاهز. لا، بالتالي انه اذا عطى واحد الوعد وما وفاش به يقدم او يبرر او يعتذر. ما قدرتيش ستوري، شحال من مره دار ستوريات وليد ورد في اطار التراشق وفي اطار تبادل شي حوايج اللي كنا كنقولوا ابهى هادشي. واليوم ضروره تفريض، ماشي ستوري يا معلم، بيلون كبير. فالناس اللي كتسولونا ما عندناش معطى واحد فينا هو الركراكي، واش داخل ارض الوطن ولا خارج ارض الوطن ولا في فتره نقاهه خاصه نتقبلوها 7 ايام، وحنا راه 10 ايام وحنا باقيين كنتشواو. خرجتينا من لو شوك ديال البانينكا، دخلنا من البانينكا، دخلنا مع الجماهير السينيغاليه، من الجماهير السينيغاليه غنمشيو وغنتشمتوا في ذاك المدرب اللي كتهضر معاه واللي بان في التلفزيون اللي ريمسي كيقراو لك الشيفه وكتقول له رجع وتيقول لك ما يرجعش، وكتقول له ضربات جزاء وتيقول لك ماشي شغلك وهذه. فدخلنا في واحد المتاهه اللي خلاتنا نجتهدوا، اللي خلاتنا نقولوا واش غيكمل ولا ما غيكملش.
كناخذوا الاخبار تاكد ليا باليقين بان الفريق الوطني ما غيلعبش في مارس في المغرب، لا في مركب مولاي عبد الله ولا في طنجه ولا في الدار البيضاء. شحال هادي منين جيتي من لعبتي في المغرب ولعبتي في اكادير مع موريتانيا ومع انغولا، منين جيتي في كاس العالم لعبتي في طنجه مع البرازيل. دابا ما غيقدرش ما غيلعبش في الفريق. علاش بان لي بانه غيلعب في اسبانيا مع المنتخب ديال الاكوادور حتى حنا مع البرازيل؟ قولوا لنا شكون؟ واش غتجيب لوزه؟ واش غتجيب معمه؟ واش غتحيد محمد وهبي الزبيري؟ واش غترجع عمر الهلالي عاد غتقتنع به؟ عمر الهلالي اللي ما جبتيش في الكان راه هو اللي باقي. الا غدير شي حوايج غتبرز بانك كنتي غلط، تصاب لك المرابط، دار عمليه جراحيه الله يشافيه، بن الصغير تيقولوا لنا مصاب، ايغامان مصاب، حكيمي ها هو واش غيلعب ولا ما غيلعبش مع البي جي. كثير من العناصر اللي رجعت للانديه ديالها مصابه. الزلزولي نفس الشيء. قولنا علاش اللعابه معك في الكان ما كاينش استمراريه. شفنا الزلزولي كيماركي من لونغ فيرمي، شفنا اللاعب الكعبي كيماركي، شفنا الاداء ديال مجموعه من العناصر ولا يولي في اكرد افضل. نتصلوا بك الركراكي ونتحاوروا معاك وجها لوجه، قنعنا ونقنعوك. القرار سيدي كاع ما يتاخذوا، واش تبقى ولا ما تبقاش، غير شفينا الغليل، غير برر لينا بعض القرارات، غير قول لنا رومان سيس راه خرج. رومان سيس واكد لينا ما شاء الله تعالى كنبغيو هذا الولد، قال لنا راه ما غنعتزلش حتى لا كوب دي موند. واش موعد وانت غتبقى باش دير لا كوب دي موند ديال الميريكان؟ لان رومان سيس قال واحد التصريح واحد النهار انا غنلعب لا كوب دافريك، ولده الله يخليه ليه الله يصلح الوليدات ديالو ووليدات الناس جميعا باش نسالي كوب دافريك. واش تصاب لا كوب دافريك تاجل الحلم ديالو يعتزل؟ من حقه يحلم، ولكن شكون اللي عطاه الضمانات للرومان سيس باش غيلعب في لاكوب؟ يعني غنعطلو باعوف ونعطلو عناصر اخرى؟ فهاد الاسئله كتدور في خلدي وتدور في خلد او في خلد الفكر ديال الجمهور. انا كنقولها لك الا كتفرج ولا اللي كيبلغوك ظهر وبان عليك الامان تجاوبوا معاك نتسائلوا معاك، نخرجوا من هاد الشطنه ديال هاد الجدل وديال هاد القاهره وديال هاد العقوبات. وش في الغليل ديال الراي العام؟ انا كنعرفك عندك جرأه كبيره وتقدر تدافع عن راسك وتقدر تعطي دي زارغيومون وتقول لنا راه كنت غلط ما كنتش غلط، غلطت في هذا غلطت في الياميق ما غلطتش في سايس، المرابط ما جاش موصاب، الزلزول شي حويجات. غير اقتنع وتولي مرجع والبيلون يبقى الاداره التقنيه، وغتمشي انت في واحد الفتره وتترك موراك واحد الاثار اللي نذكروك عليه بخير. ولكن هذا الغياب راه غياب شويه غامض وترك المجال للاشاعات. شكون وعلاش؟ ونحن لا نملك، لان حتى الجامعه ما كاينش شي بلاغ مشطوره مع هادشي ديال القاهره. هادشي اللي عطى الله في هذه الحلقه كانت خفيفه، انتظار المستجدات اللي غتجي من مصر، وحنا معكم الى اللقاء في حلقه مقبله ما شاء الله تعالى.